مساكم الله بالخير، والحين نبلش تسجيل الحلقة الخامسة من بودكاست على المسرح، اول بودكاست في تاريخ الكويت على المسرح. على المسرح live مع ومن الجمهور. اقتراحات الجمهور. رحبوا معنا بضيفنا المميز لهذه الليلة عبد الهادي حسين. الحين على بالهم اللهوب، بس هذا احلى. مساك الله بالخير. مساك الله بالنور. شلونك؟ هلا. ايش دعوه ايش دعوه؟ بس الحلقة اللي فاتت يمدحونك. منو قال؟ في comment. mic شغال اول اي شيء. يمدحون ال comment. شفت اللي كاتب عندنا، ما ادري اذا شفتوه، في كليب صغير بال reels اللي هو عن البطة، تذكرونها لما سولفنا عن البطة هني، وايد الناس قاعد تضحك وهذا ولايكات، وواحد كاتب ليتكم مو طالعين من البيت. دشيت account ه 36 follower ومصور بشورتات لهني وتاتو وحالته حاله من مسكين. شورتاته عيل. من شورتاته ما حد طلع من البيت. فشله يطلع شلونك؟ من غرفته هذا. لحظة خل افتح عليه شوي. لا، من لا. هذا؟ واحد الله يستر عليه، الله يستر عليه. شلونكم؟ احدهم يعني ها؟ منو مساع تكلم عن طق الاطفال؟ هذا قصدك طق تربيه ولا abuse؟ تربيه اي. ولا انا حسبالي تروح تطق جهال ما لا، تعرف. حتى انا كذي على بالي، انا على بالي يمشي بالشارع شي يطق ياهال، على بالي كذي انا. طبعا نتكلم مع خبير اللي انطق من ابوه. هذا ابوي آخر يطقني مرة؟ شي يطلع واحد ثاني. لا صدق قول لهم سالفة اللي مرة لما ابوكم عاقبكم بالصيف، وين وداكم؟ ودانا البر. بالصيف شهر 7. السالمي. كم يوم تتوقعون؟ كم يوم تتوقع؟ اسبوع؟ كم يوم؟ يومين؟ كم يومين يوم؟ رايح شاليه هذا مو شهر بر. 7 ليه شهر 9؟ عقاب ليه شهر 9 ليه مقعدوا؟ الدوام باكر دوام مدرسه، روحوا الحين اشتروا ملابس يلا روحوا. لدرجة ان امي تقول لي شلونك؟ اقول لها ما اول ما وصلوا المدرسة يقولون حق الناظر كم لبثنا؟ عرفت؟ يقول لك شاليه. شاليه وين؟ حجي حط عصايتين هني، لفها بخام، رش عليها ماي، مو خام شو اسمه التور؟ تور. لا خلاص عندي الموضوع، كمل سالفتك. رش عليه ماي واقعد بالنص. ليش يطق الهواء يصير بارد؟ ماي ودنيا بس خليه يحتر، الماي ينزل من هني وقاعد بالنص انا. كل يعطيكم هذا العافية. وكان وكم عمركم كان؟ عمرنا 11. تفضل. المفروض خيال انا بعد الحركة الوسخة. سولف لي عن طق الاطفال. سولف شنو عندك بعد؟ زين مع ان شكلك كنت مربط الظهر يعني المفروض. يعني مدمار على هذه، مربط الظهر يمك خروف الطالعه تسولف وياه تقول له شاب من هني، وهو يرد عليك ما مو فاهمك. والله العظيم انت حالك من حالي، والله راح ينحرني حالي من حالك، انطر راح يجي يومي. اعرف واحد الله يستر عليه، اخوانه واهله من كثر ما ابتلشوا فيه شيطان عمره 14 سنة يبوق السيارة يروح يقحص وما يرد السيارة خربانة، يردها طاقة الماكينة، يردها طاقة الماكينة، طق ما طق، اخر شيء كلبشوه بالدريشه. عرفت القلبه هذه مالت الدريشه، كلبشوه بهذه. ويع صار ستار اخر شيء. على طاري السيارة، مرة هو وايد كان وهاب واخوي عزوز العود يبوقون السيارة ويطلعون سيارة امي. بس وهاب وعزوز. وهاب وعزوز. ايه. فكان يقولوا لي سوالف، رحنا الصبح سوينا كذي، عزوز قحص بالبراحه. كله. قلت لهم باكر بي وياكم. لا بعدين هذه محفوفة. كمل. زين. فقعدوني من النوم، ما غسلت وجهي. عرفت لما ما تغسل وجهك هاي ما يسمونه اللي بس تعاطس. هذه عرفت اللي تمسك خشمك حقك تسوي هذه لانك مو غسل وجهك. عطسة قطو هذه. والله بشهادة ايش فيك انت؟ زين. كمل. هذه ترى شنو؟ شهادة على قولتك. بمدن ثانية اذا صارت كلهم يصلون على النبي. اللهم صل وسلم عليك يا بس رسول الله. بطريقة ثانية مع لحم. كمل الحين. زين من الدولة السي. المهم ايه. فقعدوني، ركبت سيارة قاعد بالنص انا اف جي. ويا عزوز وهاب. عزوز ووهاب. قبل لا نطلع في شيء صار غريب، عزوز اخوي دق على ابوي كان يقول له يبا وينك؟ كان ابوي يقول له شي والله، قال له انشكو. يقول لا يبا بس يعني بس، يقول له يلا اذلف. سده. ابوي شك واحنا شكينا، التليفون مشكوك فيه. طلعنا بالسيارة شكينا ببعض. واحنا طالعين، تونا طالعين، طقينا فوق تحت، شي ردينا ولا ابوي قاعد يترك بوجهنا. صفط بعيد واحنا وقفنا بعيد، فهو ما قرب السيارة، لا نزل من السيارة ويانا من بعيد كذي، وهو والغتره هدد، العقال قاعد يسوي هذه شي جايكم، عرفت؟ ولا يي ولا اول ما يعصب كان يطق عزوز اخوي كذي بظهر ايده. زين. فطق بالكشن عزوز. بالسيارة انتم للحين ما بالسيارة نزلتوا. للحين احنا ما نزلنا، هو نزل يعني. والله ما احترمتوا. ضابط مرور اللي جاي، أبوكم مو ما ابوي. احترمتوه. ابوي ما احترمناه. اسمع اسمع زين. زين. خوف كلبشات شلون. ولك شنو هذه ورا؟ يلا امشي. اقول لك اسبوع ينظفون السيارة، انا قاعد ورا يعني. اقول لك من الفراش لهذا، حتى لما دشيت سويت فريحه سيارة معطبه، عرفت؟ كأنك هذه ما له داعي كأنك ثاني يبا. سالفة الاسبوع اللي طاف اخوك والحين انت. شنو هي؟ هي احنا معروفين إيه. بالاغنيه كانوا يغنون لنا. معروفين okay. تيري تيري لا يصلي ولا يصوم. انزين منو عنده موضوع ثاني يا الربع؟ لا انا بسألك سؤال دام تنطق واجد. ليش خلاص غير السالفة تنطق لا وايد. لا لا، شنو اكثر شيء انطقيت فيه وتحس عندك لا يعني معزة تحبه؟ كأداء. اداء. اداء انطقيت فيها وتحبها. حيوان انت. لا يعني صار بينك وبينها، لا يعني صار بينك وبينها عشرة كثر ما طقيت. انه يعني كذي لما تقعد يوم شي يعني فاضي انت أسوي أشياء عشان انطق أنطق. فيها. اي تفكر شي، ودي انطق بالخيزرانه هذه شي. هو كان صدق خيزرانه لان ابوي عنده انواع، ففي وحده تعور اسبوع. زين تراهني ان ابوك كان مسميهم؟ ما ادري. كل الابهات عندهم خيازرين وكل واحد عنده خيزرانه مسميها. ابوي كان عنده واحدة اسمها عزيزه. عزيزه. هذه العزيزة. انا هذه العزيزة، ابوي عزيز طلع نعال رحم الله والديك. انا اسف بس هذه عشان واحد قاعد ما كان عندكم عصاية اسمها جودزيلا؟ بس هو ضحك. كيو عرفت؟ بس. لا يا جودزيلا. لا خلاص. زين من عنده موضوع ثاني غير الطق؟ خلينا نطلع من الطق. إيه، يعني دشوا الحب، ايش فيه الحب؟ الحب مسوي مثلا ايه كلكم فالين مستحيل يعني. هل تؤمن لحظة، بالحب لحظة. قبل الزواج ولا بعد الزواج؟ احب السؤال هذا، دش لي إيه، سكة. ادري كان شاعري ترى، لا يغركم شكله عصبي. لا يغرك ترى إيه. شاعري. شوف الحين يبكي شوف. لا خلاص اصلا. يلا نبي، هل تؤمن بالحب قبل الزواج ولا بعد الزواج؟ انا قبل. قبل وما الزواج. يمنع بعد. يعني اللي قبل اتزوجها وفي بعد يعني. الجمهور اللي مع الحب قبل الزواج يصفق. والله كذابين. زين لحظة. الكل وانت يصفق. تصدق راح في واحد راح اشكه الحين. زين واللي يقول ان الحب بعد الزواج يصفق. هذا ما صفق لا مع قبل ولا مع انت. انت لا صفق لا مع قبل ولا مع بعد. انت عليك ديون ولا شنو؟ تدري ما راح يزوجونك، عليه قضايا شيء. قول. رافض الفكرة. حمد شنو تؤمن؟ هذا زين يؤمن. يوتيوب طال عمرك، يوتيوب. هذا يوتيوب؟ يوتيوب. بالي تيك توك. لا يوتيوب، حتى تيك توك. اي شيء تقوله راح يبقى في التاريخ. اي يعني مخلل. لا مو مخلل. لا لا مخلل، قلت لك حط لي اثنين، ليش حط لي واحد؟ خلاص مو مطعم فتوشي سهران، مو نرفز. سهران. وشنو الصمون اخرها كله ماي مخلل. ليش تحول الموضوع على الصمون؟ خلينا نسال اخ حمد، تؤمن بالحب قبل الزواج ولا بعد الزواج؟ امتنع عن الرد. اسالني نفس السؤال. قبل ولا بعد الزواج؟ اللي تقوله ام وليد. اخلص. لا ليش بعد؟ قبل. ليش قبل؟ مع ليش؟ انت معه ولا انت تقدر ترد. انت كيفك تعزومك. انا اخاف ارد الرد انت لو الغلط. تقول الزواج مو حلو كلنا راح نقول لك okay ما عندنا مانع. كيفك قول اللي تبي تقوله. شكرا. يلا قول. الحب الله ترى شيء جميل والله، عادي اسبوعين وتفل عادي يعني، بس حب حبيت. شلون حب وتفل شلون؟ ليش؟ لانه يصير الموضوع فيه اكل مانجا كل يوم؟ لا حتى انت صاحبي، احنا من متى اعرفك؟ يعني صار لنا 6 سنين 7 سنين. 6 سنين 7 سنين، انت من متى اعرفك؟ ما ادري 5 4 قوموا اثنين 3. قوموا. ليش؟ كذي يصير فيني. هذا الحب كذي مثل الحب يخليني اقول انزين باكر اجيك، باكر اكلمك، باكر اطلع وياك، فهي يصير فيها لمتى باكر؟ فشنو يفكر؟ خلاص انا خلاص block. طبعا كلهم ساكتين، ما ادري قصة حيل مؤثرة. انت الحين قاعد تقول وايد شغلات غلط. كلش مو قاعد تدعم موقفك. صدق؟ اي انت غلطان. الحب بعد الزواج احلى. اي بالتدريج. اي بالمعامله يعني. بالتعود. اي يعني اذا قالت حبيبي اول يوم كذابه. لا. مبين ان امها قالت لها قولي لها، او قولي لها، ما ادري من هذول. زين، شنو انت مثلا الحين؟ انت الحين مثلا انت مو متزوج، ابي الحين بيوم عرسك شنو اكثر كابوس ما ودك يحوشك؟ ها؟ سوالفك اللي صارت ما بيها نصايح الزواج اقلها. يجيك واحد يسوي نفسه يعني كلش طاق سيجارة كذي ويقعد يسولف وياك، متزوج صار له سنه، انا خلاص بالقفص. صح؟ انا خلاص القفص الذهبي، زين هو قفص مخليه ذهبي ليش؟ بيفرق وياك يعني؟ قبل الزواج لا ليك شنو؟ ربعك هذول اللي حيل يعني حيل وياك. هذا ربعك اللي حلو وياك. شوف احنا كلنا متفقين انك ما تستحي، بس مو لهالدرجه. كمل سالفتك الحين، انا تعلقت بسمع السالفه. ما ادري، لان انا ما انصح قبل الزواج، اول ما اروح اقول له مرتاح. قبل الزواج تقول له اي والله اقول له مرتاح، شي وقاعد ندخن برا وهو واقف يقول يا معود. هذا المعرس واقف يدخن برا؟ اي والله. العرس قطيه. هذا عليه قضيه ما داخل. المسلم. لا لا لا، غلط اللي انت قلته. شن نبدل مع بعض؟ لا لا، تقصد انت عن منو يعني؟ جيب لي التوأم اللي لا، قاعد عن اي احد هو في العالم المفروض ما يسوون كذي. انزين خلينا ندش، ما دام ان الجمهور ما له خلقنا اليوم الظاهر. ايش فيهم؟ ايش ماكلين؟ إيه، أنتوا ما يعني؟ أدري. نايمين العصر؟ في احد نايم لا، العصر؟ الظاهر يواعى ولا من اليوم. الصبح قاعده كذي. زين، راح نبلش معك فقره would you rather. شنو يعني؟ would you rather يعني ماذا تفضل؟ راح ماذا اسالك، أفضل؟ اعطيك اختيارات وانت تختار هذا او هذا. حلو؟ okay. هل تفضل انك ما تسمع موسيقى طول عمرك، او لما تطالع اي فيلم بالسينما او بالتليفون او بالتلفزيون كل الشخصيات يكون اخوك وهاب؟ شنو صدق هذا السؤال؟ زين انتوا وايد ضحكتوا للحين ما جاوب. الحين انا عندي دقمتين، واحدة مكتوب فيها انك ما تسمع موسيقى طول عمرك. الثانية مكتوب فيها انك لما تطالع اي فيلم او مسلسل كل الشخصيات وهاب. رومانسي، رعب، كله. لان هذا اللي مر ببالي، يعني بشغل فيلم رومانسي تايتانيك، تخيل وهاب مسوي هذه، تخيل هو هذا وهذا، هو جاك وهو روز. هو جاك وهاب. اي. شايل لحيه من غير لحيه في شامل زين. نفسه كله موجود. شنو تختار؟ يلا، ما تسمع اغاني طول عمرك ولا تطالع افلام فيها بطولة؟ خلاص الموسيقى حرام. ولا نرد لك الاغاني، نرد لك الاغاني، تقدر تسمع اغاني متى؟ بس كل اللي يغنيهم وهاب. ايوه صح. المنتج منو زين؟ المنتج انا. المنتج واضح انه وهاب. يا الله اختار. قلت لك الموسيقى حرام خلاص. لا غيرنا، سوينا ان الاغاني تسمعها بس بصوت وهاب. او بعد؟ الأفلام إيه. كله وهاب. يلا واحد منهم. يا الافلام كلها بوجه وهاب، يا الاغاني كلها بصوت وهاب. انت ما يصير تحط لي نعالين نايك لا، وهذا اخوك، اخوك. لا لا، يعني مثلا نفرض ابوي بيطقني حاط نعال تميمه. اشوى انه برا ما اسمعك تو الحين. قاعد يسلم على واحد ولا شنو؟ إيه. اشوى، تخيل ان ابوك حاط لك نعال تميمه ونعال اديداس. اي واحد تنطق فيهم نفسه، مثل هذا هي نفسه نعال بالنهايه نعال. شوف الاديداس اخف شوي لانه فلين. rubber ها؟ إيه، rubber. rubber. تدري هذا اللي لسع هني؟ صح. شفت رموشك ثلاثه يطيحون تطالعهم، شي تتمنى ثلاث امنيات تحطهم داخل. يلا حمد اسال انت. حلو. تعيش طول عمرك بنفس اليوم؟ يعني اليوم يتكرر. والعنه. يا شباب خذوه خذوه. خلينا نسمع الطرف الثاني من السؤال. تعيش طول عمرك بنفس اليوم ولا تعيش سنة بأسوأ سجن في العالم؟ يا كلب. تعيش طول عمرك بس بنفس سمعت، اليوم، لا تعيد لي، سمعت. او تعيش سنة واحدة بس داخل أسوأ سجن بالعالم. ويع كل يوم اشوفه ويوكم. شكو؟ دفعتي. زين يمكن مو هاليوم هذا، يمكن يوم عرسك، يمكن يوم فرحك. بعد ينعاد عرسي كل يوم. إيه. ما حملت، تخيل في موسيقى طاطا وانا جي عيوني جي اسود. اي صح. نفس اليوم. شنو الثاني؟ السجن؟ سجن بس بأخيس سجن في العالم، فتخيل شنو ممكن. ايه بالسجن يعني. بس لمدة سنة. يعني كل شيء بصخرة. ايه يلا اختار. يلا صخرة. السجن؟ ايه. وانتم ايش تختارون؟ السجن؟ اشوع وياي يا لا، احد لا، زين لا. زين شباب، okay. بس سجن. يعني في احد انت على بالك بيدشون معاك السجن؟ بعد شنو بعد شنو بعد؟ لان اغلب اللي ردوا بنات قالوا السجن. إيه، ما راح يدشون معاك السجن. صح. زين، انا عندي سؤال ثاني، هذا شوي معقد ولازم تركز فيه. يقول لك تختار انك لما تتزوج ان شاء الله كل يوم اجباري تبوس مرتك على راسها بمكان عام وتقول يا ليلي لازم، او لما تشرب اي سائل تسوي كذي. ايوه، كيفك تبوس راس مرتك بمكان عام وتقول يا ليلي، يا ليلي. ولا- وين الريوق يا ليلي؟ أيوة، ولا تشرب ماي وتسوي بس يعني انت تخيل، لازم. تخيل بالبيبسي مع كل جغمه يعني. اي. قاعد اكل كنز هني. ايه، تخيل نفسك قاعد السينما ماسك والفيلم رعب. بعدين تحط راس مرتك يا ليلي بنص الفيلم. يلا. اثنين مطقتهم بعض كذي. يلا جاوب. يا ليلي شنو؟ اختار يا ليلي؟ اسوء. تقدر تقول يا عيني اذا تبي، يعني اذا ضايقتك يا ليلي. لا اشرب ماي. وتعطيها. بس انا اخترت. شنو تختار انت؟ انت شنو تختار؟ بس الكرسي طلع صوت انت كل تقيل. شربة ماي لا لازم تعطي هذه اي يابا كذي. انت ودك تشرب ماي عيل. ايوه، لا انت انا بيك انت تسويها، تشرب ماي وتعطيها. اشرب. ايوه. لا اشرب قهوة سواها والله. مع الصوت. ايوه، كمل حمد دورك. حلو، بعيد الشر. بعد؟ اي بعيد الشر اكثر يعني. من اللي احنا صار. سجناه بعيد وزوجناه ورقصناه. تخيل بالسجن اسويها، الضابط يطق نفه وانا نازل. تخيل اللعنة هذه تصير معاه بالسجن. ابي ماي، يعطونه ماي. تزعل ترى والله. وتجي مرتك تزورك تحب راسها بالسجن يا ليلي. sorry يا احمد كمل. لأن صح انت حسين تتخيل كذي، انت كل يوم تسلم على ام وليد وتقول لها شي يا ليلي وليد يلا مدرسه شي، تخيل مو okay. لا حالاته تشبك معاك الثنتين. إيه. بوس راسه يا ليلي بعدين تنزل. خلاص يجيب فرقه وياي. عرفت حركات البنات هذه اللي بالعرس لازم تشربك glass وتشرب إيه. أو ما تشربك. صاب ال glass عليك. تخيل يوم حافل يعني راح يصير. لبسها الخاتم، اشرب sorry. عصير، ها كاسر صباعها بيدي شي. وبعدين عشان تراضيها تحب راسها. يا ليلي ترى العرس راح يولع والله. حيل. اي راح امدد شباك راح افتح. حيل. يلا حمد عندك حمد. sorry. حلو، نزل راح السؤال هذا راح ينزل الرتم ان شاء الله. يلا روح بعيد تبي الشر تعرف بدايته. متى تموت ولا ولا شلون تموت؟ ترى عميقة وفلسفيه هذه. حلو، انا برد إيه. عليه رد بسيط بس. يلا تفضل، خريج معهد انت. إيه، رد عميق إيه. شوي بعدين برد على الكوميديا. يلا. الموت ايه هو الضيف اللي طال انتظاره. المهم. انزين. لو يقول صحيح بعد. حلو cut. شلون اموت؟ هو ابي اعرف متى تموت ولا تبي تعرف شلون تموت؟ لا ابي اعرف شلون اموت. صح؟ ليش؟ بس ها، ليش؟ انت اخترت شنو؟ متى؟ شلون ولا متى؟ شلون؟ انا قلت شلون اموت. يعني okay مثلا العراف هذا قال لك انه شلون راح تموت بسيارة، ما راح تركب سيارة طول الوقت. لا هني انا عرفت متى راح اموت. لا انت قلت شلون وقال لك هو راح تموت بحادث سيارة. خلاص يبقى ابي اعرف متى بموت. لا خلاص ماكو. لا لا شلون خلاص. شنو؟ بس يلا مشيت. لا تعال يبا خلاص شلون عندك فاتورة؟ لا شلون يلا أموت؟ okay. خلاص شلون تبي اموت؟ تعرف شلون تموت؟ إيه. خلاص okay بس خايسة شلون تموت. لا والله قال لك انت بتموت بتطيح من دريشه، راح تقعد طول الوقت بالنص شي، ما بعيد عن درايش. وتخيل مرتي تقول خل اعدل دريشه مثلا. ايه تعال ركب ستارة، ما ابي ما بركب ستارة. طيب. طقني بشبل بعدين. وانتم جمهورنا شنو شلون ولا متى؟ شلون؟ متى؟ اي متى احلى. هو لما يقول لك مثلا بعد 20 سنة، بعد 20 سنة تدري شو اسوي؟ ولا سيكل wheel بنص الشارع. ضامن بعد 20 سنة. هو الوهقه بمتى اذا قال ما لك تقعد انت. اذا قال لك الاسبوع فيها الجاي موته. اقعد. بموت هني وانا راح واقف. تخرب حشمتك كلها. اي 20 سنة. لا بس اذا صدمك قال لك. بعد. على الاسبوع الجاي ان شاء الله. ما يمدي. ما يمدينا نصيع. إيه. زين عندي امتحان قصير، لا ماكو. تدش على المدرس. اطقه طقه طقه طق بعدين اموت، عرفت شلون؟ يلا عندي انا سؤال. الثاني انت لا لا لا. لا انا احسن من اسئلته، هو اللي قاعد يقول الموت ما الموت. يا هذا انا okay. سؤالي عن الاكل. بعد. اي بعطيك ثلاث اختيارات، cuisines، تعرف شنو يعني cuisine؟ يعني اطباق. okay. واحد تخفيه من الوجود، واحد تاكله مرة واحدة بس، وواحد تاكله كل يوم. الاكلات هي الاكل الصيني واللبناني والايطالي. واحد تاكله مرة واحده، واحد تخفيه، وواحد تاكله كل يوم. فكر شوي شوي، منو اللي تبي تخفيه من الوجود؟ الصيني ولا اللبناني ولا الايطالي؟ طبعا الصيني. قاعد اتكلم عن الاكل. اي الصيني. تخفي الصيني. ما فيها، حاط لي شوية كورونا مسوي هذه الصيني. الصيني يسوي كذي، هذا تركي هذا. يحط لك كورونا قاعد يقول. كورونا okay. وطاحت هذه شيلها من اليوتيوب. ان شاء الله. طويها. زين، وشنو اللي تاكله مرة واحدة؟ مرة واحدة وبس، ما تجيسه مرة. ايطالي. الايطالي. اي. واللبناني كل يوم. كل يوم طايح له حمص. هني حسبان مكافح. تعيدني؟ جمهورنا منو يبي يخفي الاكل الصيني؟ بعد شهر يرفع يصير إيده. قار هني. وهاب قال فيك مساع. أوه. على كل السنين اللي تعرفها بيها اليوم اكثر شيء قال فيك. كله مسجل باليوتيوب. اختصرتها بنعال والله. والله اي والله مو قاعد غشمر صدق قال اي. المهم منو يبي يخفي الاكل الصيني؟ كلهم نفسي، شوف كلهم لما زين منو خلاص. بياكل الايطالي مرة واحدة بس؟ okay. سجل اسمه هذا، قال انا الوحيد. ومنو اللي بياكل لبناني كل يوم؟ صح ما كلكم تبي نفسي. تاكل ولا واحد فيهم؟ شو تبي؟ برجر، مكبوس، اي شيء قول لي. كنافه. السؤال اللي قاعد يبي يخفي الايطالي، الايطالي شنو؟ كلكم قاعد تفكرون بس بيتزا ها؟ بيتزا. لحظة شنو؟ لان الايطالي فيه واجد اشياء، لا. باستا، بيتزا، chicken. ايش حالات؟ لحظة ال chicken وين بيحطها؟ يا الباستا بيتزا، نفس هذه، نفس الشيء. لا وفي عندهم مارغريتا، لا هاي بيتزا هوت. نفس الشيء بيتزا. لا نفسها. اي في عندهم بعد والله المارغريتا بس بيتزا هات. سباجيتي. سباجيتي. ايش حالات شموع الافراح؟ ربيان مقلي، ما تدري من اللي قالي، ما تدري من وين صايدينه، وزيادة مايونيز. تروح حق الاستاذ تتاسف تقول له والله كنت بالمستشفى واني مايونيز. يلا قول. حلو، صل على النبي. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. إيه. تفضل انك كل ما تدش حمام. اي كمل، لا توقف، كمل. تدش حمام عمومي. حمامات العمومية اللي بالمجمعات. بدون باب، كل الحمامات اللي تدشهم ما فيها باب او ما فيها باب، او كل ما تبي تدش حمام تدش حمام عمومي كشخه بس ما في شطاف. يلا اختار. اللي بيدش العمومي اكيد كلهم بيسوون نفسي. حلو. وياهم. okay، يعني تختار الباب المفتوح، يعني سياسة الباب المفتوح. اي نعم. عادي. ما تبي اقول شيء بس. لا ما دام انت ترددت يعني اخاف انا. لا والله لا عادي. زين الحين المعهد الموسيقي ها ولا حمام فيه قفل. اي قفل بس ما في باب. وكلنا واثقين ببعض. على باب واحد. قسم بالله دشيت مسوي هذه. ما اسوي. انا قاعد الحين. عضل ريولي وانا قصير لا تنسى، الباب شوي طويل، فعطى هذه اسهل. وشنو بعض الاحيان شنو يكون وياك عطر قصة طويل ماسك، كل ما صار شيء بعد رشه على رشه، عرفت؟ كل صوت برشه. sorry على الموضوع، بس ذكرت مرة صار لي كذي بحمام عمومي باحد المجمعات الخايسة، ما في قفل، فمضطر انا قاعد كذي، يا واحد شي يدز الباب، كان اسوي له شي يدز الباب مرة ثانية، كان اسوي له في احد داخل، شي يدزه مرة ثالثة، كان بطلة قلت له تعال حياك تعال، لو والله السموحه، لو واقف يقول لي السموحه، زين وبيده تليفونه قاعد يطالع ريلزات اصلا وداش عليك، يقول لي السموحه، يعني انت قاعد تدز الباب وفي احد داخل يقول وفي احد قاعد يمانع، يعني شنو؟ تتزوج وحده تزوجت طلقت 10 مرات، ولا وحده عايشه باستوديو صغير كذي مع 20 قطو. فكر فيها، حيل يبي لها تفكير من الشباب، هذه تفكير عميق. واحدة تزوجت طلقت 10 مرات، ولا واحدة عايشة شي باستوديو apartment صغيرونة بس معاها 20 قطو. هذا اللي متطلقه 10 مرات، اي واحد راح تسلم عليه في احتمال لما تزوجها. ايوه، واحنا الكويت شعب صغير كلنا عيال قرية، كلنا يعرف اخيه. ايوه عادي رقم 3 يقول لي اي مسويتها فيني. ايوه. فانت الحين فكر يلا ايش راح تختار؟ واجباري شوف تختار. انا already عندي عداوة. اذا ما اخترت يذبحون اخوك وهاب. ليش كل شيء فيه وهاب؟ يعني عشان والله احبه اموت فيه، ما احب اشوف فيه ضرر. اي تمام، بس سويت اديداس ونايك. وهاب اقسم بالله العظيم، والله العظيم والله قال اديداس ونايك والله. كان وانا اقول ضرب لا يوتيوب اخوك، ويقول لي مالك شغل اديداس، واقول له اقعد. قاعد يصفي النية. بعدين ترى. قام يدورك ورا يقول خليه يطلع لي، قلت له لا. صار كذي ولا ما صار؟ لا. انت وايد الطفل اللي يخرب المسرحية. اذا تبي احلف قول لي. ها يلا كمل. نبي ما جواب. أدري يعني تبي ليش مطلقه ولا 20 قطو؟ شوف انا already عندي عداوة مع القطو العودي يدهم. منو؟ انا ما في قطوه وانا صغير يعني. هذا يد كل قطاوه اللي بالكويت؟ انا اشوفها كذي وما احب القطاوه okay ولا احب البنات ولا بيتزوج. زين والله زين الشباب. لحظة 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 شباب لحظة. اعطوك واحدة. إيه، لحظة لحظة بس ليني شنو صادت عليك شيء؟ اي حيل اعطتك. يعني لا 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 ما قالت. ايوه الصوت ترجمته والله ما قالت. الصوت ترجمته. لا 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 هي قالت يعني يمكن قلبه مجروح من قبل يمكن. اي يا مواليد سبعينات لا ترجعون. المهم يلا قول جاوب. خلاص 10 مرات. اللي متطلقه 10 مرات. تدري ليش؟ لان عندها اسلوب. اي بعدين يمكن مو غلطتها. صح. يمكن غلطة العشرة اللي قبل. يمكن كانوا بعدين مربي 20 قطوة هذه اكيد مينونة. يعني اكيد مينونة. تخيل تربين قطوة؟ لا 20 قطوة غير. اي 20 قطوة؟ اشوف اني ما نقيت 20 قطوة؟ ويع. انا بني ادم ما استحملها المرة. ويع. لا قطوة تخيل شنو يعني يسوي يطلع كرة شعر. انت شفت اللي قالت انا اربي 20 قطوة عادي. ترى ال 20 قطوة راح يكونون اهم منك. اي مو هذا هو. اي اهم منك يعني وايد. تخيل طالع مثلا حبيبي سويت لك اكل وحطيت لك اياه بالطاسه وشوي وياهم. اكله اخر شيء ليش اكله بطاسه حبيبتي؟ وخر شوية على الطاولة في واحد قاعد غيري وشنب غير شنبي وعنده ذيل وطالعه كذي. انا ما اقدر اسوي له شيء لان اكيد متزوجة. يمكن انا الكلب الوحيد اللي بينهم بالنسبة لها تشوفني كذي يعني. لا مو هني الحكي، القطاوه كلهم اذا شربوا ماي على طول يسوون كذي. يا ليلي. لا لا 10 رقم 10 ميسي. والله شوف هذا اللي يرى نصف الكأس الممتلئ. ليش شايف نص الكأس؟ الكأس. وقال يلا قول شنو عندك بعد؟ حلو. دام قال حلو رحنا فيها. ايه تعيش سنة بروحك ما تشوف احد نهائيا. لا انسان ولا يكرم سامع حيوان. ولا سامع مواضيعنا كلها حمامات من اليوم. كمل. سنة بروحك ما تشوف احد نهائيا. سنة كاملة بروحي. ايه مكان معزول شي كذي قاعد. ايه ولا تشوف اي احد، حتى اذا طلعت برا ما تشوف احد. عندي سجاير؟ لا. انت شخص. ما في بقالات. لا جايبين وياي حاطيني سنة كاملة زي حطوا لي تونه. قطو. ندرسها ونرد عليك. اذا وانا مطلق اللي ماخذ قطاوه فمتعود عليها. زين. صح نسينا حياتك السابقة. حياتي السابقة كانت سيئه وام 10 لا تشوف سويت فيني. قالت لي حالك حالهم يلا. كانت تلني بالمحكمه جي خلع يلا. هذا بعدها كنا طلقت وتزوجت مالت القطاوه. ها؟ ايه. والحين مقطوط بمكان بروحه. من القطاوه اللي شفتهم. زين سنة بروحك. سنة بروحك. سنة 24 ساعة معاك احد، ما حد يهدك 24 ساعة. نايم قاعد حمام تاكل وشوف في احد قاعد يمك. يعني انا بالحمام شخص تحبه شوية موجود، في ناس حوالينك. لحظة شوية لحظة. اي في واحد قاعد يمك تي. شلونك هادي؟ والله ذاك اليوم رحت الدوام يا حبيبي. في اصوات بعض الاحيان الاذن تحب تسمعها. اي ادري. بعدين اسكت. يعني اتوقع انا مجبور من انت اللي اخترتك. اتوقع ما اخترتك انا. بعدين لحظة سنة كاملة معك انت؟ لا مع وايد ناس. بس وين ما تروح في احد. اظن ان انت 24 ساعة، يعني انت متدرب طول عمرك، ها عندك اخوك. ما ادري يعني سنة بروحي احس okay، بس بعد هالسنة انتم راح تعرفوني. شفت هذا اللي قال ايه؟ نطلع برا يسوي نفسه كأنه ما شاف الشوت هو، انه وانا قاعد يمشي يمه عادي، هو مشغول اصلا قاعد يمشي اللي مشغول هذا، وانا تبي شيء سلامتك. والله صح. والله خوشتك. لا اسمع. يقول في الحين انا وقفنا نسولف انا وياك صح؟ هلا ابو حميد، هلا والله شلونك شو اخبارك؟ انا مستعجل تبي شيء؟ سلامتك. الله يسلمك. مشينا انا وياك صافتين يم بعض. يطالعك يسوي نفسه تعبان والله. شد عضلي يوقف اي شي اي عشان يسوي تمشي. هذه وجهه كذي، عشان تروح يعني. اي انه ايش فيك؟ لا والله تخيلت حركة. المهم بيك تروح. سنة كاملة بروحي خلاص اختصر. زين ما أبي. عندي لك واحدة ثانية مو مكتوبة تو تطري على بالي. حلو. سنة. حلو. سنة؟ سنة يكلبشون واحد فيك، وكل يوم يعدي لك 1000. حلوين؟ ولا ما توافق وكل سنة تمر بدون هذا الشخص اللي رابطينه فيك يصير عليك 1000، والشخص اللي بيكلبشونه فيك الرجال الطيب هني. شنو؟ قاعد تقنعني؟ اعطيك 2000 بس اهدى. لا شوف هي فيها يعني سنة كاملة كل يوم 1000. يعني شو انا زين متحمل نفسي، يعني تحملت نفسي okay، وياي واحد و1000 كل يوم؟ كل يوم. انا اخاف من 3000 امل ولا ذابحك. شنو 50-50؟ نعم تغير الموضوع كنا. احنا ما لنا شغل، انت اللي وياه، انا ما لي شغل، انا قاعد ساكت. حبيبي ما تاخذ ولا دينار. ولا دينار. اعرف هذه. زين دام حلف الحين وين السنة صار؟ كاملة مكلبش يعني وياك بالنومه بالقعده وهذا وما ياخذ ولا فلس. لا يمكن اعزه تصدق. يمكن اعزه يصير فيني هاك. تعرف شو الكلبشات تقول له تعال وين رايح؟ ابيك تعال اقعد. زين خذ شنابي. يلا نقي بروحي. بروحك؟ يا حبيبي شكرا على هالكلام النادر أي اللي شيء. قال الرجال يبي بروحه الرجال قال يبي بروحه. ويصير عليه. لا وين قال يبي بروحه؟ إيه، يبي بروحي والله. قال يعيش مع 20 قطو ولا هذا. ما قلت انا، ما قلت. يلا بعد منو عنده موضوع؟ قول شنو عندك موضوع؟ عندك؟ ما عندك؟ بس موضوع واحد؟ بس مصافط؟ بس هذا. الله يعطيك العافية. محتر مصافط. نشوف موضوع يا جماعة. زين لحظة، شنو عندك موضوع؟ شنو عندك موضوع؟ لا، في موضوع هني. موضوع قول. لا. يلا فكر. شنو عندك موضوع؟ لحظة، قاعد يفكر الحين. فكر وقال شنو؟ ليش كل الناس شنو؟ لأنه قاط فلوس. لأنه مسكين ريال داش على مؤبد لازم تجامله. قبل كان في عانيه. ايه حلو، فعشان كذي يجون يجاملونك. حلو، على حظك يمنعوها. فالتكتيك كان انك انت تجي حق ابو المعرس وتحط الفلوس مخباته. إيه؟ حلو، فما يدري شنو حاط، وفي واحد هناك يسجل بدفتر منو عطى. ليش؟ عشان بعدين انت تروح تعطي. okay، فيحطون كذي. ايه، فواحد نعرفه طلع الفلوس وقاعد يعد، هذه 10، هذه 20، هذه ما ادري كم، يطلع ولا ربع. هذه مو عانيه هذه. ففي حيوان زين حط الربع لانه يدري انه ما راح يدرون، بس راح يتسجل اسمه. صحيح. فانت ملزوم تروح تعطيه 10. هذا كنا بعد الحركة هذه طلع موضوع الربا. اي ربا؟ شكو الربا؟ شكو الربا بالموضوع؟ لانه حاط ربع وراح يرد له 150 يمكن او 10. صدق؟ زين في احد عنده موضوع ولا افتح سالفة؟ كان موضوع. شنو سالفة؟ 20 ياهل. باو شنو 20 ياهل؟ ليش لازم منتخب الكويت؟ 20 ياهل شنو بيصيرون؟ 20 كورال؟ لحظة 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 يليل كلهم. وراك شنو؟ 20 ياهل. انا طالعين عليك يا يشربون ماي كلهم. انا فرقه تلفزيون هذول 20 شنو؟ لحظة ترن تن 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 طالعين من الغرفة كلهم عمر طويل. انا اعطيك اياها حسبه. حلو. انت الحين رحت حق هذا اللي قال لك تعرف متى تموت ولا شلون تموت. حلو. قال لك بعد 30 سنة. حلو. حلو. القطاوه كم عمرها الافتراضي؟ 7. 15 بعد والعنه 15. يعني اي يعني عمرك مثلا الحين عمرك 50، بعد 30 سنة عمرك 80. القطاوه مودعين من عمرك 75، شنو يبي لك؟ بس يبي لك شيء. ها؟ اوديهم البر وياي واحطهم رواق. بالحكر وارش ماي 20 دقيقة، هذول كلهم ميتين، واحد منهم متحول شي طالع حبوب وجهه. انت تسويها، انا ما اسوي كذي. لحظة لحظة لحظة، قاعد يتكلم عن القطاوه ولا عن اليهال؟ على اليهال طبعا. انت قاعد تتكلم عن اليهال، عن القطاوه. انت كوري. كوري، انت كوري. هذا متلازمة البيدوفيليا كنا. لا لا، ما له شغل. لا لا، ترى والله العظيم ما يعرف معناها، والله ما يعرف معناها. تعال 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 تعال. هذه نفس أقول لك الكحة والله، تحوشك أقول لك كل موسم. عشان كذا قاعد اقول لك والله ما يعرفها. ليش قطيته؟ لا، لانك انت سويت حادث تو. ايه، انت شلون تموت ومتى تموت مع بعض. وسويت هذه. وكلبتوني مع واحد. والجمهور الحين كله بيقول يا ليل. صدق هذا يعني كلمة غلط؟ والله؟ شوف وي وهاب وتعرف. كلهم شافوا، عرفتوا شيء شباب؟ انا ما فهمت. شنو الحل اللي بغيت تقول لي اياه؟ قلته خلص صح؟ سوى ابوي فينا. انت جاي تقدم معاناتي كوميديا. انت قدمت معاناتك كوميديا مساء، انت قلتها عشان يضحكون. صدق؟ اي والله. حصل شباب ولا انت لا؟ ناسي. يعني ما قلت بوديفيليا الحمد لله هذه. لا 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 والله العظيم يا جماعة، وهاب الاسبوع اللي طاف من سوينا الحلقة يوم الخميس، من قعدت امنتج فيها من السبت لين الاربعاء لين امس يلا نزلت. هذه حلقتها يمكن تنزل السنة الجاية. او ما راح تنزل يعني، انا جاي مستانس يعني ويا الشباب. كل 3 ثواني cut، كل 3 ثواني cut. ابو حميد. ايه. لو حاشك مرض مثلا، انا الحين خليك، انا بسالكم سؤال. احنا من اليوم طايحين لموت وحمامات عادي، خذ راحتك. ايه، مرض. okay. شوف هذه شنو اسمها اللي قلت لي تفضل، شنو بالانجليزي؟ Would you rather. فهمته؟ لا، إيه، حلو. قولها would you rather. والله العظيم راح تسوي الحين قلت تطوير. الكبيرة ما قلت قولها. الصغيرة، روح على الصغيرة. Would you rather. حلو. ايه صح؟ كفو. احلف والله. والله. لا شباب، لا لا لا، قاعد تقصون علي والله. حتى المصور قاعد يصفق. إيه، حتى الكاميرا. إيه. اوه شيء عظيم. انزين تقدر ما تقدر، نفرض. حلو. لا تفضل، اقصد تفضل تفضل. تفضل، ثبتوا تفضل. ها cut شباب، okay. تفضل. تفضل الحين مرض شنو شنو بس انا كنت، انا والله ما تحكيت قلت شيء. يلا. شنو؟ عبالي يقول لك اكل إيه، ماي. حتى انا اقول شلون اقرمها. يلا يلا قول تفضل. مرض كل يومين يرد لك، حلو. ولا مرض عايش معاه 60 سنة، ليه 60 وتموت خلاص، انت تدري ان عمرك 60 راح تموت من هالمرض. ها يلا بسرعة بسرعة، ما عندي وقت، يلا يلا. يعني بعيشك مريض 60 سنة وتموت. لان حيوان، شفت شنو حاط لي بالهذا؟ يلا. ابي هذه اللي اهز ما في؟ ما في. هذه عندي مرضي انا. مالك انت هذا. مرض يعني تدري شنو؟ مثلا. كل يومين يرد لي. كل يومين، يعني كل يومين مثلا يحوشك مرض تسوي. كل يومين، كل يومين. زين انا عندي لك سؤال، انا عندي لك صفر فجأة سؤال. تسب. سؤال توني اخترعته. شنو؟ توني اخترعته. شنو؟ تبي لما اي احد يقول يلا خلينا نروح ناكل، انت تسوي شي وتسكت، او اي احد يقول خلينا نروح السينما تقول محلاها الليلة، ايوه محلاها. يلا اختار. يلا سينما على طول، محلاها اختار انت. الليلة. اي احد يقول خلينا نروح السينما، محلاها الليلة، ويلا رايح واعطيك هذا. وانت طالع من السينما تقول جنبلو جنبلو. شنو؟ ومحلاها الليلة، ويلا. اي يسمونك الشرح، هذا الشرح. هذا إيه، هذا اللي دش الفيلم ما يحرقه، قاعد نحرقه هو. قاعد يحرق نفسه. وبنص الفيلم يقول لك خلينا نروح ناكل مطعم. ومحلاها الليلة. هذه غير. موقف والله الفيلم. الشرح لا يشرب شيء، على طول يهز. يعطيك هذه، إيه. انا الشرح ترى تدري انها سبه؟ ندري بس طايفة على شباب الكويت. صدق؟ ايه جيلي انا وياي شرح، نعرفه. شايفني حوش تقول لي شرح. شاليه. بيت أنا، بيت شاليه، وسيع. شاليه. والله شلون شاليهكم هال weekend؟ بيت والله وسيع انا تقول لي شرح. يا العازمي. ما راح اعلق. شك ها شنو؟ منو؟ هو عازمي زين. إي ندري. يا الشمري. يا نسى عائلتي. 7000 اسم له. 8000 عائلة انا معطيهم، ما حد لا تقول انا خفت يروح مكان غلط. صحيح. المهم زين عاد اقول سالفة. عاد ادش موضوع سنة وشيعه، بس مو لا. سب، مو سب، ما راح okay اطلع. يلا تفضل. انا امي شيعية. ايه تعال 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 تعال. انا امي شيعية. وهاب ركز عشان تبلغ ابوك ان انا حاولت امنعه. شنو هذه؟ الله يستر. انا امي شيعية، ابوي ما ابي احد يسولف. اسكت اسكت، خلاص تكفى اسكت، خلص الليلة. محلاها. انا امي شيعية وابوي سني، فانا كان عمري 12 سنة، ابوي يوديني المسجد، فيمون على المؤذن، فكان خليني اذن، صوتي حلو واذن. okay. خلص الاذان. هذا عقب البر. اي بعدين. إي. هذا، اي بعدها بسنة سنتين شي اذنت، ارد البيت، امي لابسه عباية، يلا امشي وين؟ الحسينية. اروح هناك يخلوني اصير رادود. حلو. والله. يعني انت من الصوبين ضامن. فانا شنو، هني يحبوني وهني يحبوني، فلما تصير مباراة بينهم اقعد طالع اسوي. في احد منهم يدري انك تغني راب بالليل؟ يا ريال كان يأذن وكان رادود واخرتها غني راب. دشيت المعهد الموسيقى اخر شيء بروحي، داش حق ابوي بيدي عود، يقول شنو هذا؟ قلت له شنو يعني رضيع وتعود بعد relax على راسك، كان امشي على طول. هذا صوت ابوك؟ لا شوي اخشن بعد ما اعرف اسوي لان انا لما تعرفت على الشباب وهاب وهادي كنت احس انهم شفتوا اللي راح بيسوي تجارب اداء ببرنامج ما شنو كان يسوي الصلاة الاذان. صدق؟ الله اكبر. اي والله. ايش يقصد يعني مواهب مأذن زين، ما ندري احنا ناخذها جد ولا هذا ايش قاعد يسوي، يمكن يبيها كان تعاطف صح؟ ايش فيكم سكتوا شي وترتوني؟ مسابقة اي هذا غير يسوي، إي حتى في- بايران يسوونه حق. زين انا عندي سالفة عنك انت واخوك. قول. اول ما تعرفت عليهم كان قبل كورونا بسنتين كذي، فكله اسمع عن اخوهم عزيز. اي عزوز. اسمع عنهم هم اشوف سوالفهم واشوف عايلهم قدامي. اخوهم هذا كائن اسطوري عمري ما شفته، عمري ما شفته. في قرن بالنص ولا شنو؟ شفته منو؟ شفته متى؟ شفته عقب اول فتشه حظر بعد كورونا، فكنا بنسافر انا ومرتي وعيالي. في خطا اجرائي احنا ما سويناه، احنا غلطانين. فقاعد امشي بالمطار ولا واحد عسكري بكامل اسلحته، بكامل مسدساته، بكامل عفيسته، وبيده سكينة بعد. كل شيء سكينة تراب. لانه يلعب كلاب شو اسمه Black Ops. زين كلاب Ops. كان يقول لي ها ابو وليد شلونك؟ سلم علي شي. قلت له هلا منو؟ شي يقول انا عبد العزيز. قلت اي عبد العزيز؟ شي انا اخو وهاب وهادي. قلت له هلا والله هلا، ايش فيك؟ قلت له والله يا معود كنا بنسافر واجراءات احنا غلط. وشي. منو الحيوان اللي ما يسافرك؟ مهدأ في اجراء غلط احنا منو وينه هذا الشركة هذه كان يروح يسحب لا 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 إيه، هدي نهدى. انا عبالي اخوهم الاكبر يعني اهدى منهم، طلع لا العن. ابى اشوف منو بالمطار يمنع ابو وليد يسافر. قلت له تكفى الله يخليك ما نقدر. يصارخ بنص المطار. الضابط وراه يسوي لك calm down calm down، انا بخليهم يروحون. شنو اسوء رحله طيران ركبتها غير مالت الشارجه؟ لا والله عاد والله الشارجه ممتعة. شفت انه يخاف من الطيارة. انا وايد اخاف من الطيارة، فاللي يقعد يمي الله شكله يعينه. شي يخرع هذا، بس بالطيارة شي يمسك ايدي شي. بس اخر مرة في واحد يعني طلع نفسي، فقلت انا لازم اصير اقوى منه، فبعدها شوي قمت اتخطى هالموضوع. بديت استوعب، بس من يصير هذه اللي شفتها هذه اللي على طول الفزه. اي هذه بس خلاص الاكل من يدي يطير، ثلاجه بادو. يلا قول لنا اسوء رحله طيران. كنت راد من مصر. وهاب جاب لي Red Bull. okay، ها بالطيارة ولا قبل الطيارة ولا؟ لا قبل الطيارة. ف اللي عارفه ان Red Bull يصحصحك. شربت ال Red Bull؟ شربته كان كله. تسوي كذي. فيوم شربت ال Red Bull لاعت كبدي وكذي، فبالطياره ايش قاعد ادور وين الكيس اللي فيه؟ اي. لاعت كبدي قلبت، فكانت سفره سيئه لين وصلت الكويت وانا وجهي كذي برجع. هذا اللي سافرت وانت حامل؟ لا بعرف متى اي شهر. وانت حمد شنو اسوء رحله سافرت؟ يوم سافرت وانا بالشهر التاسع. والله جد شربني Red Bull لاعت كبدي، كانت سفره سيئه. ما عندك سفره سافرتها شي كانت خايسة؟ بالطيارة. بالطيارة؟ لا. والله لا، كل رحلاتك ما كانت حلوة؟ لا ما اذكر. يا حظك. إيه لا في واحدة كانت سيئه جدا صح. شلون؟ كنت راد من امريكا. okay. وطيارتي اللي انا المفروض راد عليها تكنسلت. okay. فقالوا لي ما في الا هذه اللي تركبها الحين وتمشي. okay. تحرك بيتكم. فركبت، فالحين عرفت هذه اللي حزت الحزه الطيارة، فمو على كيفك والله وين إيه، وين يلا، أبي أي ال seat؟ طيارة، اي طيارة seat. المهم. okay. فكان ال seat الله يسلمك بالنص بين بين بغل و وبنت. حلو. حلو، وانا بالنص. فانا قاعد كذي طول الرحلة، البغل ايده كبيرة حيل، فهو نايم كذي. اوف. فزنده عندي هني. حلو. حلو، والبنت حيل كانت ماخذه راحتها. زين. كانت تنام كذي. كتف راسه على كتفك. لا يمي، ما تصير على كتفي لان بحطه باليوتيوب. لا تدقق وايد انت لا بعد. خليك واضح معي من البداية انا. اي. لان الكابتن قال لي شنو صار وانا ساكت للحين. يلا قول. فانا الحين كم 14 ساعة قاعد كذي. الطالب النجيب محترم شي. ولا اقدر اقول ابي اكل. ولا تقدر ولا تاكل. اقدر اروح، يعني ما اقدر اقول حق طال عمره بروح الحمام او اقوم صحيح. من النوم. اي طبعا. ولا تقدر تقوم القطوه اللي يمك. لا هذه ما لها شغل مع الدريشه هي. ها. اي. لما انا قلت لها قالوا صوب الدريشة لو شو سمحتي تسوي؟ هذا انا قبل لا اتزوج، فقلت لها لو سمحتي انا بتزوج فلا تسوين اشياء غلط. لو سمحتي أنا حق- سويت لها شيء لو سمحتي. اي لو سمحتي كنت درب لا حزتها. انا لانك انت بالشهر الخامس ما اقدر اتكلم ويا احد. انا مرتين او ثلاثة تصير معاي إن مو عنصرية النكتة، okay، كلش ما فيها عنصرية، موضوع صجي. انه يكون الطيارة خارج الشرق الاوسط، فيكون مسموح بالمشروبات الروحية. فلما يكون وياك هندي هذا وين؟ بالطيارة واحنا رادين من اتلانتا، نروح لاتلانتا ونشوف الجو. رادين من اتلانتا بامريكا، فبنروح من اتلانتا لقطر. فبالطياره هذه الطيران القطري مسموح فيه المشروبات المسكرات الروحية. في هندي سكر سكره خايسة، يبي تهاوش بالطيارة. انا رايح صوب اخر شيء، تكرمون في حمامات، عرفت الدرب 14 ساعة، فقاعد بعد 7 ساعات قاعد ادلك ريولي شايب، فواقف ورا حبيبي والله. اشوفه جاي يمشي من هناك بين الكراسي يسوي شي، بعدين شي واحد يطالعه يسوي شي، هذاك هذاك شي زين يا اخوي روح، ويعصب شي لا ما وصل عندي شي يروح صوب تكرمون الحمام، شي يدز الباب مقفول، دز الباب، ماكو فايده. شفتوا الباب الطوارئ في كذي مثل بلاستيك مكتوب عليه do not sit، لا تقعد هني، هو قاعد هني ويطالعني يسوي لي هذا، وانا اقول له ابن الحلال صل على النبي، انا الحين ما خايف يطقني، انا خايف لا يبطل الباب راح نموت. كان اشوف واحد من المضيفين قلت له تكفى يا معود، شيء يروح له يا نادى ربعه شافه ولا ذا قاعد ما ايش يقول. يو بعدين عاد كان لما تجمعوا حوالينا صارت زحمة، كان اهدى واروح اقعد بكرسي شوي، اسمع ورا بابا هرام بابا يا ليل حاذفينه من الطيارة على البحر الاحمر. ايش رايك على البحر الاحمر؟ مو راد من اتلانتا؟ ايه خلصنا؟ خلاص؟ يعني شو سووا فيه؟ ربطوه هذا بالحزام. ابوك كان يسوي فيك كذي؟ ابوي كان يقول لهم شو يسوون، فهم يسوون، ابوي قايل لهم ربطوه بالحزام. ابوه كان هو المدرب. عادي اقول سالفة صغيرة؟ عادي؟ عادي هناك عادي. شوف لحظة لحظة عشان بس قبل ما نوصل، بس عشان من اليوم ورايح اي سؤال في عادي قاعدين ها مستانسين، ندري انك انت انت ندري والله، فاحنا نعطي فرصة حق الباجي. قاعدين عادي؟ هذا شرب ماي قاعد ماسكه تليفونك انت، ماسكه تليفونها؟ شفتها ماسكه تليفونها. لا يلا قول سالفتك عشان نختم. يلا قبل بس في observation، بس observation. شنو يعني هذا؟ الجمهور اللي هني قاعدين، شوف كلهم قاعدين مرتاحين صح؟ شوف اللي هني كلهم مرضوا لأنه برد. مع ان المكيف هني قاعد يضرب اكثر. لا شوف يجيكم هواء، شوف المكيف هني يبرد هني. لا هني ايش قاعد تسوي انت؟ مو راكب شفر قاعد ورا وصوب الدبة كله على القواري. يلا قول سالفتك. انا كنت بقول سالفة الحين cancel ادري انا. لحظة انا اتذكرها عدل. لما توقف ورا وين؟ لما توقف ورا هني وتشوف. اي انا في شغله ترى صدمتني. انتوا تدرون ليش احنا نقول لكم لا احد يمسك تليفونه؟ لان ما نبي نتدخل بخصوصياتكم. الكاميرا تطلع الشات اللي انتم قاعد تكتبونه. شو من الشوات قريت شات كامل شنو قاعد يقول ومسخره فعلا. فاللي كان ماسك تليفونه هذا ال show ابي اشوف ال show الجاي وهو ماسك تليفونه. لا انا لاني كنت طول الوقت قاعد اصور ورا، ففي كم سالفة بكملها، فاللي قاعدين ورا يا ليت تشوفوني بعد ال show. وانا في واحد بعطيه حل لان اللي قاعد يسوي وايد غلط، قاعد تطيح من شخصيتك وايد يا ولد. وفي واحد انا مريت عليه بس بقول انه تهاني. وترى هذه تكلم وانت لا تكلمين هذا. خلصنا. خلاص. عرفت لما تشوف في احد قاعد يطالع شي صوره وانت فوق، فانت بتغض البصر، بس يصير فيك شنو هذا؟ صدق. لا، وفي شنو اللي يشدك لما تشوف شات كله قلوب وتشوف وجهه كذي. وفي واحد والله العظيم ها قاعد يمي بال class، يعني هذا قبل، يعني قاعد يمك لان انا دشيت معهدين، فهذه سالفة معهد اللي قبل. okay. قاعد يمي بال class، فانا قاعد بعيد وهو قاعد يسولف بال group. okay. فما حد قاعد يشوفه غيري. okay. كله فيصل ضحك، فيصل ضحك، وجهه يسد الخميره من البيت، قاعد كذي فيسات فيسات فيسات، واللي قاعدين هني كلهم قاعد يقولون والله هذا كان ميت اكثر واحد ضحك هو، وهو انا ضحكت. ليش عط عينك على ضحك الريال؟ خليه لا، انا في واحد يدز لي reels فيديوهات. okay. علاقتي فيه ريلزات سطحية جدا، بس الريلزات اللي يدز لي اياها واضح نغزه يعني. okay. عني. اي لا وانت قاعد تقول لي شيء يعني انغام، يا ريتك فاهمني عنك. ما يدز لي انغام المشكلة. ها. اي يدز لي نغزات. هذا الان اللي تو. إيه. ايوه. اللي لازم تروح تساله احد قايل لك شيء. انت ايش تبي؟ ترى انا حمد شرعان. كل اللي سمعته صح، بس لا تدز لي. ما ابي اكلمك انت بالذات. يلا بس يبا، شكرا، يعطيكم العافية، شكرا على وجودكم اليوم على تسجيل الحلقة الاخيرة، الحلقة الخامسة. نبي تحية من لعبد الهادي حسين، وتحية لحمد الشريعان.